كان يقول لك النظريات كما ماكندر يقول لك من يسيطر على أوروبا خاصة أوروبا الوسطى يسيطر على العالم، لأنه من أوروبا الوسطى فيك تسيطر على روسيا، وروسيا تمتد حتى لآسيا، آسيا القاسية، يعني آسيا لليابان الشرق الأقصى، وتمتد حتى للغرب، بمعنى أن المروحة بتاع روسيا هي قلب العالم. من يسيطر على ألمانيا أساسا ماكندر، هو يسيطر على روسيا، هو اللي يسيطر على روسيا يسيطر على العالم. نظرية الأمريكان نسيطر على البحار، نسيطر على العالم.